يعني انت كمان وانت تعبان بتناجرني مش عايز نقعد جنبك. انا قلت ايه حرام عليك اتقي الله. انا بقول لك ان شاء الله اني وانت لا. ايه ده؟ ايه شويه لسان عصفور يستاهلوا بقك. اي انت والله. جايبه لي كبشه اكل فيها؟ ايه ايه بس يا شيخه حرام عليك. لا ده مش الكبشه، انا نسيتها وانا كنت بغرف بيها، مش الكبشه يعني هي هتنفع حرام كده. عليك اتقي الله. طب جربها بس جربها كده. حطيتي ليمونه؟ احط لك ليمون. لسه ما حطيتيش؟ قوم يا واد يا محمود هات التليفون دي وهات ليمونه وشوجها وفي ثانيه كده تعالى على طول. هو انا ما كنتش اقول لك على كل حاجه ما تعمليش؟ حقك عليا انا غلطانه. قوم يا واد هعصر لك الليمونه دي يا واحد. طب ما تجيبي شويه ميه على دماغي تعبانه. شويه ساعه فين؟ الكمادات. ما انا حاطه عليك كماده اهو. انت حطها من بدري ونشفت. انا مش عارف في ايه وانا لازم اقول لك على كل حاجه تعمليها. بطل مناجره بقى بطل مناجرة.